السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم خير. المهم بنات، بغيت نشارك معكم واحد المخوار بحال اللي فصلت ديال الجوهرة. كنت قلت لكم على هذاك المخوار ديال الجوهرة بان هادو اللي مخدومين في المغرب خادمين ليهم الكمام في واحد البلاصة ماشي هي هذيك، placement ديال ال manche اللي خادمينه في هاد المخاور ديال المغرب ماشي هي هذيك. وقلت لكم ان المخاور الخليجية راه كيحطوا فيها لكم في واحد البلاصة اخرى، يعني التحت ديال الثوب، الاخر ديال الثوب. ف هزيت دابا واحد المخوار اخر بغيت نفصله وانا نلقاه هاد المخوار خليجي، ولو ان الثوب ماشي qualité، الثوب ديالو عيان ماشي شي حاجة qualité، ولكن الطريقة باش حاطين ال manche هذا مخدوم غير ب les strass. البنات شفتوا، هانتوما الاخر ديال الثوب هو هذا، والاول ديال الثوب هو هذا. هانتوما هذا هو الاول ديال الثوب. في الثوب الاخر كان لكم هنا ال manche كان هنا دائما كي كي décaler لنا ال devant، يا ال devant كتجي مديكاليه يا الكم كتجي فيه واحد الزيادة من هنا، obligé ضروري الا كانت المراة على خير، اختي الا كانت المراة ضعيفة. ولكن هاد المخاور الخليجية راه البنات غزالين وزوينين في الفصاله، انا كيعجبوني لان ما كيكونش فيهم المشكل. d'accord، انا دابا غادي نفصلو معكم باش تعرفوني علاش كنهضر. المهم بنات، انا خدت المخوار غنقسمو على جوج، نشدو على زوج بحال هكا. اختي كيف حال انتم البنات؟ يعني كنقطع الظهر كما قلت لكم، كنقطع الظهر شوية صغير. دابا انا كنفصل في الدوفون هي الاولى. عندنا 40 يعني 20 يعني 21 سنتيم ديال الخياطة، 21. البنات راه الزعامه ديال المقص راه غير ممارسة، راه والله البنات الا غير مع الممارسة كتولاو صافي حافظين فين كاين التركيز، شحال خاص يكون فيه. والله العظيم مع الخدمة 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 صافي تيولا باين لك شنو غديري. 32 غنقطع على 35. عندي الحزام، انا دائما كناخذ العبار ديال الحزام، ديال الحزام 30، وهنا عاود 32. صافي البنات كناخذ الطول ديالي متر 34، غنزيد 4 سنتيم. صافي البنات تنجي هنا كما العادة كنحط السنتيم بهذا الشكل وكنخرج بال évasé اللي بغيت. انا تنخرج بال évasé كبير، تنبغي évasé يكون عندي كثير. هانتوما البنات هكا غنكون خرجت الضوفه ديالي اللي غنقطع عليها ان شاء الله الظهر. كنتني هذا بحال هكا، تناخد هذا الشكل على زوج، دائما على زوج بحال هكا كنحطو بحال هكا باش نخرج الظهر ديالي. صافي البنات كنتني عادي بهذا الشكل، كنتني بحال هكا. صافي وتنحط تنحط ال devant، ها هي. فيها les strass نتوما شفتوها، تنحطها وتنقطع عليها. هانتوما البنات بهذا الشكل. بغيت انا غير نوريكم الفرق بين المخور ديال الخليج، الطريقة باش مقادينو، والمخور ديالنا حنا اللي طاهزين في المغرب. هانتوما صافي تنقطع عادي الظهر ديالي، كنحاول نخرج هادي بحال هكا، تنقطع الظهر ديالي عادي، وكنحاول نقطعو صغير، التقويره تكون صغيرة البنات ما تكونش كبيرة. صافي نقطع بهذا الشكل. ها ما جاوبك الضياف انا لا حسنه. وياه الله الجيران ونسوك. المهم بنات كما قلت لكم على قبل المخور اللي فصلت، ها نتوما كما كتشوفوا كنضربوا ال col، كنديروا ليه ال garniture ديالو، وهذا حتى هو غندير ليه ال garniture ديالو. علاش؟ لان الكليانه بغات ال col طوق يجيها مجمع شوية، ما بغاتوش يجيها كبير، هذاك الشيء علاش غادي نقطع ليه ال garniture ديالو. صافي كنقطعوا évasé، كنعطيه هنايا ال évasé بزاف، كنعطيه هنا ال évasé يكون كثير باش كتجي بياسه كتجي دايرة من تحت. صافي دابا البنات انا نوريكم ال manche ديال هاد المخور ديال الخليج كيفاش داير. ها نتوما شفتوا الكمام فين بقاو؟ ها هما بقاو في الاخر ديال الثوب، كتبقاي تلعبي بالثوب كيف ما بغيتي. صراحة الطريقة باش حاطين هاد المخاور الخليجية الكمام احسن بكثير من اللي حاطينهم حنا في المخور. المخور ديال المغرب الا خديتوه صنع مغربي، الا ما رديتوش البال البنات غتخرجوا على كلشي. علاش؟ لان عندكم الكم داخل لكم في الصدر، داخل لكم في الدوفا، الا ما رديتوش البال ما غاديش تفصل لكم بياسه مقاده وغتخرجوا على كلشي. D'accord. المهم دابا بقاو لنا الكمام. الكمام البنات غنخلي التكفيفه اللي غندير وغناخذ الطول ديال la cliente. بلاتي نقلب على الكتاب فين هو. المهم بنات غناخذ الطول ديال la cliente اللي عندها 58، غنخلي 2 سنتيم ديال l'ourlet ديال تحت وغنزيد سنتيم ديال l'ourlet ديال الفوق، يعني غنخدم انا على 58 غنزيد 3 سنتيم هي 61، غنخدم على 61 البنات. انا البنات راه كنخدم بلا traçage، راه ماشي يلاه غنقولها لكم، دائما تنقولها لكم راه بالممارسة البنات. ممكن تخدمي يا حبيبي ديالي بلا ما tracer بلا والو. الحمد لله عم ربي ما خيبني. كنت في الاول كن tracer bien sûr، ملي يلاه تعلمت، mais انا كما قلت لكم انا معلمه الرومي، ما معلماش البلدي. البلدي غير تقاسيت ليه تلحت ليه وبديت كنخدمو. Mais انا كنت كنخدم les pantalons les vestes بال col tailleur ب col Chanel، هكا هادشي كنت les manteaux بال découpe هادشي كنت كنخدم. Mais ديك الخدمة الصراحة فيها شوية تماره. ملي جيت تقاسيت لهاد الشيء ديال البلدي بان ليا très simple، ساهل بصح. صافي دابا البنات كملنا، بقات لينا ال garniture. ال garniture غادي ناخذها من هنا، قلنا غنخرجوا وحده ديال الظهر وحده ديال ال devant. ناخذ ديال الظهر بعدا، ها هي باش نجمع la cliente ال col، ما بغاتوش يجيها محلول بزاف. صافي البنات هذه garniture ديال القدام، هذه ال garniture ديال القدام البنات راه اسهل مما يكون. شي المخور البنات غير اللي ما بغاتش تزعم وتفصل المخور، المخور راه ساهل في الخدمة البنات. صافي تنقطع بهذا الشكل تنجينا نشوف هاد النمرة. تنقطع بهذا الشكل هذا. هانتوما البنات تنخلي هنايا هاد dessin وكنطلع عليه بواحد 3 سنتيم. علاش؟ لاني ملي غادي نقاد ال col نقادو على هك باش نجمع السيدة الطوق، ما نخليش ليها عريان بزاف. هذا ما كان. المهم بنات هذه الطريقة باش تفصلوا مخور اللي هو خليجي. وريتكم الطريقة ديال المخور اللي مخدوم في المغرب، وريتكم الطريقة ديال المخور اللي مخدوم في الخليج. هذه هي الطريقة. حتى لهنا البنات تنقول لكم السلام عليكم، انتظروني في فيديو غنوريكم الطريقة باش تمونطيوه، ساهله بزاف واي وحده فيكم تقدر تمونطيه، يعني ما فيش شي حاجة صعيبة ولا شي حاجة compliquée. المهم ساهل ان شاء الله. غادي نحاول الا بقى لي الوقت نسجل معكم المونتاج ديالو. حتى لهنا البنات كنقول لكم السلام عليكم، انتظروني في فيديو جاي بحول الله. لما صب.